عادل، الحق عمتي ما ادري شبيها. صدق الله العلي العظيم. وبسنه واحدة كل هذا الذهب كله عوض الشيخ. يعني انت ضحكني على هذول الكم ذهبات اللي عندي؟ ما تروح على اهلك، هذاك ابوك نايم على كم فلوس، هو امك وبيبيتك لهدات عندهم. انا غير نشوف لنا مشروع نفتحه على مود نستفاد منه. وانت شنو يعني هسه مثلا ان شاء الله كله يطلع من فلوس ذهباتي؟ ما تروح على اهلك، عندهم فلوس كومة هواية، تقدر تاخذ من عندهم تفتح مشروعك اللي تريده. cute. وثاني شغله، يعني هذا البيت باسم بيبيتك وذاك البيت باسم بيبيتك، انت شو وقت تظل هيك تعتمد بسم عليهم؟ الله الرحمن الرحيم، إذا وقعت الواقعة. عادل، الحق عمتي ما ادري شبيها. صدق الله العلي العظيم. هاي نور، اعطيني مي، اعطيني مي ساعد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ساعد. بسم الله، بسم الله، بسم الله، شربوا مي. سلامتك حجية، خير، ايش فيك؟ نفسي ضرب علي. يما، وديش للمستشفى؟ لا يما، الحمد لله، شوي اخذت النفس، الحمد لله. لازم لازم نور، ارتاحي ارتاحي يما، ارتاحي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. استغفرك ربي واتوب اليك، لا حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله والشكر لك يا رب. استغفر الله رب العلي العلي العظيم. الله. جيت جيت. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام، هلا اخوي، هلا منتظر، شلون احوالك؟ الله يسلمك. ها يما، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلونك يما؟ شلونك خالد؟ شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شلون احوالك؟ شلونك بيبي؟ شلونك حبيبتي؟ هلا يا بيبي. شلونك؟ هلا يا حبيبي. شلونك شلونك؟ اخوي سعاد؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله اخوي، بخير، انت شلونك؟ الله يسلمك، انت خالي منتظر، شلونك؟ الحمد لله خالد، المهم انت زين وانا زين. الله يسلمك حبيبي. شلونك يما عيني سحر؟ زينة يما، سأل عنك. نور حبيبتي، سوي لنا شاي. صار حبيبي، بعيوني. يما، يلا قولي لها حتى نرجع من وقت البيت. اسكت ماما، عيب، هسه تونا طبينا. خير، ايش في منتظر؟ لا، ما بي شي، بس بس شنو؟ خاف محتاج شيء خالو، قول. ها خالي، امه جايتك بموضوع، هي خد فهمك. اسكت ولك، مو وقتها. خير سحر، صاير شيء؟ محتاجه شيء؟ قولي، انا اخوك. خير يما، اكو شي؟ فهميني، خليتي بالي يما. لا، ماكو شي، بس خابرنا مصطفى ويريد وي.